سلام الغزالين، ça va؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا على خير، اموركم هانيه. اليوم coin جديد، espace اللي vraiment زوينة بزاف، غادي تعجبكم، espace اللي غادي تستمتعوا فيها بواحد الاجواء رائعه. وكيف العادة les plats، ال menu غادي نبارطاجيهم معكم باش تشوفوا. والبلاصه، الناس اللي غادي تسول، حدا الفيلا ديال السبوعه. donc انا كاينه sur محسوبة على حي شماعو، المهم الطريق ديال حي شماعو من الفوق، يعني الجهة ديال البحر. مرحبا بكم، انا غادي نبارطاجي معكم les plats الغزالين وحتى مقتطف من localisation، شوية من القهيوه من الداخل كيف العاده. les amis، ندوزو مباشرة نبارطاجي معكم ال local ولا ال resto من الداخل ديال اسينو. هنا l'espace ديال داخل بحال اللي كتشوفوا، اللي كنت déjà جالسة فيها، mais جالسة على جهة ديال السرجم تنطل على البحر، حيت le resto جا بحال اللي قلت لكم في سعيد في حي شماعو حدا الفيلا ديال السبوعه، donc طاله بزاف على البحر. هذه la terrasse ديال الباب، اللي على الباب عفوا. بحال اللي كتشوفوا هنايا دايرين لكم الكريسيات، داكشي منظم نقي، يا سلام، ما عندي ما نقول. vraiment ال resto عجبني بزاف، ال café resto عجبني بزاف. بحال اللي كتشوفوا هنايا كنعت لكم، وهنايا كندخل مباشرة نبارطاجي معكم الحليوات، حيت attirer l'attention ديالي surtout انهم كيصاوبوهم تما، داكشي باش بغيت نعطيكم مقتطف منهم. وهنايا الجلسة وهنا الفوق، هذا هو المنظر اللي تيعشقوا الناس يجلسوا فيه، هو الجلسة ديال الفوق، حيت كتوليو تطلوا مباشرة على البحر. تسنيت حتى ما بقاوش الناس عاد طلعت صورت لكم l'espace ديال الفوق. وهنايا السطاح، طلعت حتى السطاح وصورت لكم علاش كيطل magnifique. هنايا بالنسبة للمنيو، ال glace، عندي les gaufres. المهم كيديروا concept بزاف ديال القهوه، ولا اللي باغي يدير كافي خفيفه، sinon اللي باغي ياكل غير شي حاجة بحال les crêpes بحال هكا، ما مدخلينش التاكوس والطواجن داكشي، راه ما déjà ما عندهمش. هنا بحال اللي كتشوفوا باغيل، جربته، هانتوما غادي تشوفوا ال feedback ديالي عليه. عجبني بزاف، c'est bon، عجبني بنين بنين بنين، بحال ديال برا، يعني ما داقاش ديال برا، ولكن مقارنة مع les ingrédients اللي كنشوفوا في باغيل ديال برا، يعني تقريبا كيف حالو طبقوه في المغرب. واول مرة حصريا تلقاوها عندهم. هنايا بالنسبة لل formule ديال الفطورات، بحال اللي كتشوفوا جميع انواع ديال الفطورات كتلقاوهم عندهم، les toasts. وهنا كلمة شكر. كيف قلت لكم les amis، البليصه ما عندكمش فين تلفوا، قريبه ليكم. الفيلا ديال السبوعه، اجيو شوية لقدام كتلقاو en face البحر، l'espace زوينه، ما يمكنش ما تجيوش ليها، ضروري ما تجيو ليها. داكشي عندهم رائع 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 بزاف، البلاصه، الناس، service، كلشي تبارك الله في المستوى. بارطاجيت معكم المنيو، نتمنى ينال اعجابكم، les prix، ومرحبا. les amis، هنايا عندي سموتي اسينو خاص ديال المحل، الناس اللي كتبغي les fruits secs وداكشي فيه déjà مطحون، caramel، banane. وهنايا عندي café bonbon. voilà، شوفوا le mélange كي داير، نسلي مع قهوه، يا سلام. صافي، عندي هنايا baguette saumon بحال اللي كتشوفوا. هذا concept اول مرة كنلقاه في شي resto، اغلبية تياخذوه على برا. c'est bon، كاين في الميريكان بزاف، mais هنايا جات فرصة انهم يدخلوه. خبز كيكون بالزرارع وبداك الشيء، وفي نفس الوقت كيديروا فيه les filets ديال soit la dinde fumée، soit كل واحد وشنو. انا راه déjà بارطاجيتو معكم، كاين في المنيو تتشوفوا. les amis، بحال اللي كتشوفوا هادو des toasts، normalement تيكونوا في الفطور، mais انا اختاريت باش ندوقهم. بحال اللي كتشوفوا بالفخوماج، وتيكونوا بالكاشير، تيكونوا مغترين، راه ريحه الفرماج طالعه منهم، يا سلام. تيكونوا في الفطورات، donc لا جيتو غادي تلقاوهم في المنيو. كيديروهم لكم مع les boissons وداك الشيء، وشوفوا نتوما شنو تختاروا. Les amis. هي عاود غلطت بزاف، تقالت. ما يمكنش، هادي شحال بنينه، والخبز ديالها شحال رطب، ال mélange ديال l'avocat مع ال saumon خطير، ومع البيض والفروماج. شوفوا الطبقة الفروماج، يا سلام. Les amis، بالنسبة لل dessert بارطاجيتو بالخف، ما صورتوش بالصوت. بحال اللي كتشوفوا، عندي تيراميسو وعندي ال panna cotta وعندي تشيز كيك. Les amis الغزالين ديالي، ما سخيتش بكم. كنتمنى la vidéo ديال اليوم تنال الاعجاب ديالكم. ما هضرتش معكم بزاف بحكم ان السيدة جلست معنا، جمعنا شويه، هضرنا. واحد السيدة شحال ظريفه، كنوجه ليها عفوا تحية كبيرة من la vidéo اللي vraiment رحبات بينا، وجلسنا وضحكنا معاها شي شوية وكلشي. C'est pour ça علاش ما قدرتش باش نهز الكاميرا وباش نصور لكم. كنتمنى la vidéo ديال اليوم، قلت لكم، تنال الاعجاب ديالكم، وتجيو le coin. Les infos sur صندوق الوصف، تلقاو كلشي، النمرة ديال التليفون ديالها، l'espace باينه، البلاصة غزاله غزاله غزاله، ما يمكنش، ضروري ما تجيو ليها. وبحال اللي قلت لكم، السبوعه، الفيلا ديال السبوعه، حداها حي شماعو. وتنقول لكم الى فيديو الجاي ان شاء الله.